السلام عليكم يا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا رايحين نديرو معاكم اليوم الحريره مغربية. نديرو الحمص، اللحم، الحشيش، كرافس، كروت، وزوج حبات بصله، زوج حبات كروت، 3 حبات طوماطيش، شو نص كاس زيت، راس الحانوت، سكنجبير، حلقوم، فلفل الكحل، تحميره. نكمصاو على بركة الله. نديرو الزيت ومغرفه ملح البنات. وريتها لهم. voilà نكمصاو. هي تنقلها دروك. voilà دوك نديروها تنقلها البنات. voilà نديرو اللحم مع البصله. الملح، حمص، كروت، نخلوها تتحمر. نخليها تنقلع. voilà البنات، هذا هما نديرو معاكم الحريره. كنديرو طوماطيش، هذا هو الماء باش نمرقو. voilà والطوماطيش نخلطها، الطوماطيش مصبره نخلطها مع الفرينة. من نخلط الفرينة ما ديرش الحار، حرجتها لا لا. voilà خليها يقلها تتقلى مع اللحم. voilà البنات، دايرين البنات لاباس عليكم، دايرين وليداتكم، ميماتكم، عائلاتكم كامل. تحياتي كاع المشاهدين اللي مدعميني. تحياتي للمشاهدين للعالم كامل، كاع البلدان ان شاء الله. ما نقولش على بلاد وخلي بلاد فوقنا، ونقول العالم كامل. حنا الفيديو تاعنا خلي ما يزعفوا مني، كاش واحد يزعف مني. وسمحوا لي لا راني غلطت كاش حاجة، سمحوا لي يا البنات. نديرو طوماطيش. voilà نخلوها تنقلب. ومن بعد نديرو، نخلو شوية تقلى، ومن بعد نديرو حشيش وكرافس، نديرو المقامة. voilà voilà البنات، وردوا عليا خبر الا عجبتكم. voilà نديرو التحميره بغينا صح منك وقتها. voilà خليها تنقلع هكا، بعد نديرو الحشيش، ومن بعد نرولو الفرينة قدامكم. معاكم البنات. رمضان راه قريب ان شاء الله، يدخل علينا بالصحة والهنا. امين. ونصوموه ان شاء الله بالهنا يا ربي سبحانك. امين. ربي معنا ان شاء الله. Voilà. شوية نقلت انا دروك نديرو معاها حشيش. حنا الحلال تاعنا بنديروها بالحمص، وكاع الناس ديرها بالحمص. ما كاين يدير فيها هذاك، واه يدير فيها العدس، كاين اللي يديرو كيما يبغوا. انا كنديرو كرافس، صافي ال goût. Voilà كرافس يعطي لها ال goût. كرافس الفنون. Voilà سموها فوني. Voilà هذا مكان غير خلاف نطلع. هذا راه قريب من تقلنا على التالي كاع من نطفو نديرو معاها شوية حشيش، نقيسو ندوروها مع الفرينة، نديرو معاها شوية حشيش صافي ونخلوها طيب. دوك نمرقوهم. Voilà نديرو الماء اللي نستحقوه. Voilà البنات نزيدو فيها واحد شوية دوك نغلقو عليها ونخلوها تنقلع. Voilà نرجع معاكم البنات. Voilà البنات دوك نديرو معاكم الفرينة، نخلطوها وحده زوج ثلاثة اربعة. تشوفوها ديروا 4 مغارف، مازالش تخصها شوية الفرينة. Voilà ديروا 5 مغارف. 5 cuillères de farine. Ouais. Faut qu'on marque عليها. 5 cuillères de farine. زوج مغارف تاع الطوماطيش صبرا. طوماطيش concentrée فهمت. Concentrée. نديرها تما فهمتي. Voilà هذه البنات. تحمرها. Voilà دوك نخليوها ت reposer. تمام. الا طابت لنا ان شاء الله الحياة تاعنا. نديروها طاب الفيلم، نديرو لها الفيلم. Voilà là ça ici jusqu'à طيب لنا الفرينة، طيب لنا الحريره. Les ingrédients تاعها voilà حريره marocaine. ايوا 2 oignons, 3 tomates, une botte de persil, un verre de pois chiches, un verre d'huile, 100 g de viande, 2 carottes, 5 cuillères de farine, voilà. Plus 2 cuillères tomates concentrées, plus vermicelle. Vermicelle هذه ولا سباغيتي هذه؟ كلهم هذه انا ندير هذه. Vermicelle, voilà, c'est ça. C'est spaghetti. C'est un petit peu de spaghetti coupé en petits morceaux. Voilà, coupé en petits morceaux. Ça donne le goût, voilà. Voilà. Ça donne le goût. C'est tout. Et on se revoit tout à l'heure. Inch'Allah. مشاهدين à tout à l'heure. Voilà المشاهدين، دروك ça y est الحريره تاعنا طابت. ايوا على هذا الشكل هكا. دروك نديرو لها نديرو الفرينة. هاي تطبخ. حنا عندنا كلشي direct، نفيلمو direct. حنا ما نديروش. Voilà. هاي الفرينة. ندوروها هكا. Voilà تشهي من الريحة تاعها يطلع علامة مع اللحم تاعها. ولا vermicelle ماشي دروك. Si دروك ندير la vermicelle. بارك الله فيك. ايوا هكا ونخليها طيب على هذا الشكل. طيب الناحية تاعنا نحطوها بالصحة والراحة. لا ماشي هذه الطحنيه، هذيك تاع التشيشه اللي نطحنوها. ايوا انا نخلوها هكا حتى تطبخ وطيب ونرجع. بخينا ما تغفلوش عليه، الا كان غفلتو عليها راهي تنحرق، وقلتو له toujours تخلطوا فيها. رمضان سيدنا رمضان راه جاي لينا، تولي غير الحريره تدور في الدار. الماكلة، البوراك، الدجاج. نولو نوريكم الحوايج كاع تاع رمضان اللي نديروهم البنات. برقوق. Voilà كلش نديرو لكم. تبعوني يا البنات. دابا نوريكم حتى في الصحراء، في الصيف. في الصيف ان شاء الله نولي ندير لكم برا، نروحوا برا ان شاء الله الباركات هكا ونوريكم كاع صافي كلشي معانا. نديرهم barbecue. Voilà ان شاء الله يا ربي في الصيف ان شاء الله. راه شوية البرد دروك باش نخرجوا بزاف. Voilà من بعد نرجع مع voilà المشاهدين هكا راهي طيب. طابت 6 دقائق هكا وهي طيب. 6 دقائق هكا وهي طيب. من ذوقوها الصيبو الفرينة طابت. سميد داك la farine. Voilà بقي يطفوا عليها دابا. زيدو فيه غير شوية طيب، شوية فلفل. ماشي كبشة ذوقوا. Voilà البنات هكا راهي طيب ونرجع معكم ان شاء الله. Voilà دوك نديرو شوية حشيش هكا. Voilà راهي قربت تطيب. Voilà البنات وعندنا نرجع معكم ان شاء الله. Voilà المشاهدين راهي قربت تطيب ان شاء الله، نحطها معكم. يلا ما تنساونيش البنات، ديروا لي j'aime، ديروا لي like، abonnez-vous. ان شاء الله راكم معايا، يعطيكم الصحة اللي راه مدعمني. ويهضر بزاف على لاله نعيم. Voilà voilà، لا ربي يسهل على كل واحد اللي حاله قناة، ربي يهون عليه. امين. انتم ما شاء الله ربي يستركم يحفظكم، اللي راه متبعني. امين. يعطي له الصحة. امين. ربي يسترنا بلادنا يا ربي، يسترنا بليداتنا وبالبلدان كاع العالم كامل يا ربي، يسترنا. ربي يسترنا بلادنا ان شاء الله يا ربي. امين. ان شاء الله يا ربي، ربي يكون معنا. Voilà ça y est البنات، الحياة تاعنا طابت. Voilà قناة ام محمد. هذا هو كنحط معاكم. واي والله شوفوا شوفوا مليحة، شوفوا ها en direct. برافو علامة، ها شوفوا طلع الكاميرا فوق. Ça c'est des حريره. في رمضان ان شاء الله نديروها غير هي تولي الدور. شوفوا فوق. Voilà voilà البنات، بارك الله فيك. الحريره تاعنا بالصحة والراحة. Voilà بالصحة والراحة البنات. جيبي شوية مطلوب. Voilà هذه هي الحريره تاعنا، ان شاء الله نتمنى تعجبكم وتردوا عليا الخبر، ديروا لي التعاليق ان شاء الله يا ربي سبحانك. هيا بالسلامة عليكم المشاهدين. السلام عليكم كاع. هالي بالسلامة عليكم.